متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدد كبير من الإخوان تواصلوا معايا في الخاص بكونهم أنهم توصلوا بواحد الرسالة من طرف ال CNSS، الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. كما كتشوفوا، هذه هي الرسالة اللي كتضمن: لقد تم تسجيلكم ب AMO الخاص بالأشخاص الغير القادرين على تحمل واجبات الاشتراك، وكيعطيوك واحد الرقم اللي تم التسجيل ديالك يعني تحت هذاك الرقم، كيتكون من 9 ديال الارقام. وزايدين يعني يمكنكم تحميل شهادة التسجيل عبر الرابط اللي فيه ديك السهم المتحرك، يعني باش تحمل داك الشهادة ديال التسجيل ديال الاشخاص ديال الانخراط في التامين الاجباري عن المرض l'AMO بالنسبة للاشخاص الغير القادرين على تحمل واجبات الاشتراك ديال التغطية الصحيه. يعني كما عرفنا انه ابتداء من فاتح دجنبر يعني تم الغاء العمل ببطاقه الرميد، وتم تعويض هاد الناس اللي كانوا منخرطين في الرميد الى تحويلهم مباشرة الى النظام التغطية الصحية الإجبارية l'AMO التابعة للصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. صراحة هذا يعني عمل جد جبار، وان شاء الله يعني غادي يعطي الاكل ديالو بالنسبة للمغاربة قاطبة ان شاء الله وكاملين، يعني الناس اللي كانوا منخرطين في الصندوق الوطني للضمان، اللي منخرطين في بطاقة الرميد، يعني عندهم بطاقة الرميد، يعني غادي يتم التحويل ديالهم بشكل تدريجي يعني نحو نظام التغطية الصحية الاجبارية l'AMO، و يعني غير مسالة وقت. اما العمل بالرميد فراه تم الالغاء العمل به انطلاقا من فاتح دجنبر، يعني الشهر الجاري، يعني تم الالغاء ديال العمل به وتم تحويل الناس اللي كان عندهم بطاقة الرميد الى نظام التغطية الصحية الاجباريه. فان شاء الله في هذا الفيديو غادي نزيدوا نعرفوا يعني الطريقة ديال كيفاش نديروا نحملوا شهادة التسجيل انطلاقا من ذاك الرابط. راه كاين فيه ديك الكود، يعني غادي نكليكيو عليه مباشرة كما غادي تشوفوا ان شاء الله، وغادي يدوزنا للصفحه الموالية باش اننا نحملوا شهادة الانخراط في الصندوق في نظام التغطية الصحية الاجبارية بالنسبة للاشخاص الغير القادرين على تحمل واجبات الاشتراك. يعني الشهادة غادي تمكننا يعني اننا نبداو نتعالجوا، نشريو الادويه، ويمكننا نستافدوا من التعويضات بالملفات ديال التعويض. فمن بعد ما كنضغطوا على الرابط كيعطينا هاد الصفحة هذه. كما كتشوفوا، هاد الصفحة هذه يعني فيها: لقد تم تسجيلكم بنظام التامين الاجباري عن المرض AMO الخاص بالاشخاص الغير القادرين على تحمل واجبات الاشتراك تحت رقم، يعني كيعطيو ذاك الرقم، يعني واحد الرقم فيه 9 ديال الارقام. هذاك الرقم هو رقم الانخراط ديال الشخص في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. فمباشرة يعني ما كنكليكيو على الرابط اللي موجود لتحت، يعني انتم كما كتشوفوا اضغطوا هنا لتحميل شهادة التسجيل. يعني نزيدو نكملو يعني شنو كاين في هذه الصفحة: يمكنكم تحميل شهادة التسجيل بالضغط على الزر أسفله أو الحصول عليها لدى مكاتب القرب المعتمدة أو وكالاتنا. يعني يمكننا نحملوها انطلاقا من هذا الرابط اللي كاين لتحت اللي فيه اضغط هنا لتحميل شهادة التسجيل، أو نسحبوها، يعني هاد شهادة التسجيل أيضا نسحبوها من مكاتب القرب المعتمدة، يعني وافا كاش، كاش بلوس، كاش بلوس، ضمان كاش، الشعبي كاش، البريد كاش. يعني هادو هما الوكالات اللي معتمدين، اللي عندهم واحد الشارة ديال المكتب معتمد من طرف الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، او نسحبوها ايضا من وكالات الضمان الاجتماعي. وكما ندعوكم لتفعيل حسابكم الخاص على الموقع ma CNSS. ان شاء الله غادي نديرو فيديو خاص بهاد طريقة تفعيل الحساب على الموقع. وبالنسبة للناس، لأنه راه كاين واحد المجموعة من الحالات اللي ربما يعني بدلوا الرقم ديال الهاتف او شيء من هذا القبيل، يعني كاين الناس اللي بدلوا النمرة اللي كانوا عاطين المصالح الادارية المختصه، يعني ملي بغاو يتسجلوا في الرميد، ربما ديك النمرة ضاعت او النمرة يعني بدلوا النمرة او شيء من هذا القبيل. وبالتالي هاد الناس هادو باش ما يضيعوش في الحقوق ديالهم، فراه الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي يعني يعمل واحد المجموعة من الارقام باش الشخص اللي ما توصلش بالكود ديالو يعني يربط الاتصال بهاد الارقام او يتوجه مباشرة للمكاتب ديال الوكالات الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. والارقام اللي هي كما كتشوفوا ظاهره في الشاشة هي 05 20 19 40 40 او الرقم 05 20 44 71 00. هادو هما جوج ديال الارقام اللي يمكننا اننا نتصلوا بهم باش في حاله الى ما توصلناش بالرقم ديال الانخراط في نظام التامين الاجباري عن المرض بالنسبة للاشخاص الغير القادرين للعمل، القادرين على تحمل واجبات الاشتراك، يعني الا ما توصلناش به اننا نتوجهوا يعني نتصلوا بهاد الارقام هذه اللي ظاهره في الشاشة ونعطيهم يعني البيانات ديالنا، رقم البطاقة الوطنيه، تاريخ الازدياد، تاريخ نهاية صلاحية البطاقه، وما الى ذلك من البيانات اللي غادي يطلب لنا ذاك المستخدم في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. وبالتالي غادي يمكننا مباشرة من الرقم ديالنا، وبهذاك الرقم يعني كما كتعرفوا هذاك الرقم مباشرة به غادي نستافدوا من التعويضات عن العلاج والتعويضات عن المرض. فمن بعد اخواني الكرام ما كنضغطوا على اضغط هنا في هذا المستطيل اللي كاين اسفل هذه الصفحه، اضغط هنا لتحميل شهادة التسجيل. كما كتشوفوا معايا فين كاين هاد la flèche، انا غير كنحاول نوضح لكم اخواني الكرام، اخواتي الكريمات، باش يعني تكون الاستفادة عامة وللجميع. كنضغطوا عليها يعني مباشرة كتعطينا واحد الصفحه، يعني كنعتذروا على ال connexion، يعني كنضغطوا عليها كيدوزنا مباشرة الصفحة ديال التحميل ديال الشهاده. يعني هانتوما غادي تشوفوها بعد قليل، الشهادة ديال التسجيل في الصندوق الوطني في التأمين، شهادة التسجيل في نظام التأمين الإجباري عن المرض l'AMO الخاص بالأشخاص الغير القادرين على العمل. كما كتشوفوا هذه هي الشهادة إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، شهادة التسجيل في نظام التغطية الصحية الإجبارية الخاصة بالأشخاص الغير يعني اللي ما يتحملوش واجبات الاشتراك. كما كتشوفوا كاين رقم التسجيل اللي هو الفوق، وكاين رقم البطاقة الوطنية، وكاين تاريخ ازدياد، وكاين يعني تاريخ الصدور ديال هاد الشهادة. فكنتمنى إخواني الكرام أنكم تدعمونا بال partage ديال هذا الفيديو. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.